الرحمن الذي خلق الإنسان وعلمه البيان والذي جعل العربية لغة المسلمين في الجنان. والصلاة والسلام على رسوله الذي أرسله إلى الإنس والجان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ما بعد. إنني أولا أقدم شكرا كثيرا لسميم قلبي وسويداء مهجتي إلى القائمين بهذه النثرة المباركة التي هي تحمل أهدافا سامية وتوجهنا إلى عمل عظيم في موضوع مهدد. وثانيا أقدم شكري وسلامي إلى أساتذتي الأجلاء والعلماء الأفاضل وإخوتنا الأماثل الذين شاركوا في هذه النثرة. إخوتي العظام، موضوعنا اليوم هو إنشاء دار الترجمة للمؤلفات التي كتبوها مشايخنا وأكابرنا إلى اللغة التي ستبقى إلى ما دامت السماوات والأرض وإلى ما يلج الجمل في سم الحياة، لأن الله سبحانه وتعالى لقد اختار هذه اللغة المباركة أن ينزل بها كتابه العزيز. وإنني أقول السؤال: ما هي الحاجة لهذا العمل؟ الإمام أبو الحسن علي النظمي رحمه الله لقد انتبه إلى هذه الحاجة قبل سنين، وذكر في كتابه أنه مرة ذهب إلى مصر، وبما أنه كان يقدم مقالاته في المجلة فذهب إلى مكتب تلك المجلة، فكان هناك لقي عالما من علماء مصر فسأله: من أين أخونا الفاضل؟ قال: أنا من الهند. فقال: هل إخوتنا المسلمون يستطيعون أن يقرأوا القرآن الكريم صحيحا في الهند؟ وهو يقول: إنني لقد عندما سمعت هذه الكلمة لقد تشقق قلبي من هذه الفكرة التي وجدتها في هذه العبارة، أن هؤلاء العلماء ساكنوا وقاطنوا بلاد العربية غافلون، أو مثلا لم تصلوا إليهم ما قام بها علماؤنا ومشايخنا بأعمال عظيمة في مجالات شتى. ثم هو كتب كتابه المسلمون في الهند حتى يقدم صورة صافية عن أعمال التي قام بها علماء هذه الشبه القارة. فهذه الحاجة هي ليست حاجة هذا العصر وهذه الأيام فقط، بل هي في الحقيقة كان على رقبتنا دين، وسد هذا الدين واجب على المسلمين وواجب على مشايخنا وعظامنا، ونسأل الله تعالى أن يطير فينا من يقوم بهذا العمل العظيم. ثانيا، أنا لي أستاذ في جامعة بغداد أنا كنت أتعلم منه الإنشاء، اسمه الدكتور وضاح السامري حفظه الله، لقد أفادني كثيرا في مجال الكتابة بالعربية، وخاصة كيف نكتب بعربية سهلة. كان بيننا تواصل بيننا، فمرة ذكر وسألني عن أحوال المسلمين في الهند، فقال: بكل الاحترام والتبجيل أوجه إليك سؤالا، لكن أعتذر إلى سماحتكم قبل أن أقول:
قال: هل المسلمون في الهند مبتدعون؟ هل فيكم المحدثون والفقهاء؟ فقلت: لم لا؟ فقال: مع الاعتذار، أنا أشاهد إذاعة اسمها مدمجة، فهؤلاء يقدموا لنا صورة سيئة عن مسلمي باكستان. هؤلاء يطوفون حول القبور ويقومون ببدعات عالية. فهل هؤلاء هم من يقدمون صورة العلماء من علماء باكستان؟ قلت: للأسف علماؤنا ومشايخنا الذين المصنفون والمحدثون والقراء والفقهاء هؤلاء لا يأتون على الشاشات، والذين يأتون على الشاشات فليس منهم. فهذه الصورة التي توجه إلى بلاد العرب عن علماء باكستان أو عن مسلمي باكستان أو عن مسلمي الهند، فهذه صورة مشبهة وليست تدل على ما يقوم بها علماء هذه المنطقة. والوجه الثالث الذي يجبرنا أن نقوم بمثل هذه الأعمال هو هناك موسوعة الأديان، موسوعة كاملة مكتوبة في الأديان التي تذكر الفرق الباطلة كذلك والفرق الضالة كذلك والفرق المبتدعة. مع الأسف الشديد ستجد الفرقة الديوبندية في الفرق الضالة والمبتدعة. فمن يدافع عن عقيدته؟ ومن يقول الذي يقدم صورة جميلة عن أعمالنا وأعمال أكابرنا؟ والوجه الرابع الذي يقول أن هذه الحاجة هي حاجة ملحة في هذه الأيام، أن الفرق الضالة حسب ما سمعت وأنا ما رأيت والتحقيق ما عندي، لكن حسب ما سمعت من أحد أساتذتي وفي بلاد الحرمين هناك لوحة وذكرت فيه الأسماء للفرق الباطلة أو للفرق الضالة، ففي تلك الفرق اسم الديوبندية. فمع فينا وفي أكابرنا ومشايخنا المحدثون مثل محدث الدهلوي عبد الحق الدهلوي، مثل شاه ولي الله رحمه الله، مفسرون مثل شاه عبد الغني، شاه رفيع الدين، الذين جاءوا أول مرة بترجمة هذا القرآن في هذه المنطقة. وفينا الفقهاء، فينا هناك لهذا العمل الآن عندنا جهات مختلفة، لكن كيف نقدم؟ الآن السؤال الثاني: ما هي الجهات التي يمكننا أن نقوم هذا العمل بتلك الجهات؟ فعندنا جهة واحدة، جهة تاريخية. التاريخ، هناك ثروة كبيرة في مكتبة التاريخ. مكتبة التاريخ خالية، خاصة مكتبة التاريخ العربية خالية عن تراجم علماء الهنديين. عندنا كتاب واحد فقط، نظرة الخواتم. هذا كتاب، وذلك الكتاب أيضا مختصر. ممكن أن نقول إلى هنا علماء هذه المنطقة لقد ذكرت تراجمهم وما قاموا به من أعمال عالية ومن أعمال عظيمة ومن مساعي جميلة ذكرت في هذا الكتاب، لكن بعد ذلك ما قام به علماؤنا فلم يذكر إلا في اللغة الأردية. مثلا في اللغة الأردية كتبت مشاهير علماء كراتشي، مشاهير علماء لاهور، مشاهير علماء بنجاب، مشاهير علماء السند. الآن لو علمت هذه التراجم فتسد هذه الثروة
في مدرسة التاريخ العربية. والطرف الثاني والجانب الثاني يمكن العمل فيه هو الجهة الحديثية. أكابرنا لقد قاموا بأعمال عظيمة في مجال الحديث، لكن لم يصل هذا العمل إلى علماء العرب وإلى بلاد العربية والذين يسكنون فيها ويقتلون. لذا شوهت سمعتنا بأن هؤلاء ليست لهم صلة بعلم الحديث ولا بالتفسير. لذا وجه سؤال إلى العلامة مجدد الأدب العربي في شبه قارة الهندية أبو الحسن علي الندبي: هل بإمكان مسلمي الهند أن يقرأوا القرآن قراءة صحيحة؟ تفكروا كيف يكون هذا التصور. فإذا وصلت، فإذا نحن قمنا بمثل هذه الأعمال مثل الترجمة وفي الجانب الحديثي ووصلت هذه الأعمال إلى بلاد العرب، فالصورة المشبهة التي قدمت إلى بلاد العرب ستتجلى وتنكشف بنفسها. أما الجانب الفقهي فإلى حد ما الحمد لله لقد وصل إلى بلاد العرب في سورة الفتاوى العنبرية وفي سورة الفتاوى التتاقانية، لكن مع ذلك عندنا أعمال عظيمة لا نجد لها أصل في اللغة العربية، بل لا بعض المسائل الجديدة التي لا نجد لها أصلا في الكتب العربية مثلا، وقدم لنا مشايخنا باللغة الأردية، وذلك الكتاب يكون مصدرا ومرجعا لنا ووحيدا لنا. نحن عندما نكتب مسائل المرأة فلا نجد لبعض المسائل ولبعض الجزئيات الفقهية مصدرا في الكتب الفقهية التي كتبت باللغة العربية، لكن يكون لنا مصدرا ومرجعا هذا اللغة. فتصور أعمال عظيمة. ثم كادون يقول مفتي شفيق رحمه الله يقول: الذي يتعلم يريد أن يطلع على أصول فقهية وقواعد فقهية فعليه بكتب حكيم الأمة رحمه الله. أشبه ذلك إنه لم يذكر فقط المسائل، بل يأتي بقواعد فقهية وأصول فقهية. أنه وصل قريب إلى درجة المجتهد. نحن لا نقول مثلا لو قلنا أنه وصل إلى درجة الاجتهاد فسنواجه ما نواجه، لذا لا نتجرأ بمثل هذا القول، لكن أكابرنا يعتمدون على أعماله إلى هذه الدرجة تقريبا. فعندنا مجالات شتى لإنشاء الدار، وهذه الأعمال تكون في هذه الدار: الجهة التاريخية، الجهة الحديثية، والجهة الفقهية. لأن هذه ثلاث جهات هي الجهات التي ستزيح عنا تلك الشبهات التي في قلوب ساكني بلاد العربية. فأسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم جميعا لمثل هذه الأعمال، والله سبحانه وتعالى يقيد فينا من يقوم بمثل هذه الأعمال العظيمة. وفي الأخير أقدم شكرا جزيلا مرة ثانية إلى الشيخ المفتي محمد يوسف المدني الذي أصبح مرجعا في مثل هذه الأعمال، وهذه الجامعة وأساتذتنا ومشايخنا الذين يوجهوننا في مثل هذا المجال. والسلام عليكم ورحمة الله.